أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون يا أيها الذين آمنوا تقولون ما توافيق. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله التي تجادلك في زوجها تشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يسعدون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللاتي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول والفحشاء. سورة قيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نستثني بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت وما أنا من المهتدين. وهو في السماوات والأرض. Satu para syukur. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأتاهم بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. Sebelum periksa sudah. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وفتحنا عليهم أبواب كل شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى ظنوا بما فقضي عليهم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله فقد ما نعلم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف يفرق الآيات وما يفرقون. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذ مما يخلق بنات وأسفاكم بالبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذ مما يخلق بنات وأسفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب الرحمن غلبته وصلته وهو كثير أومن يشاء الذي فرق الخصام وهو بالخصام خبير وجعل الملائكة الذين عباد الرحمن إناثا وأشهدوا خلقهم وأشهدوا Sudah siapa? بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل كتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين واختلاف في خلق السماوات والأرض كل دابة لقوم يؤمنون باختلاف الليل والنهار وما أرسلنا من السماء من رزق أحيا به الأرض بعد موتها تسليم الرياح وآيات لقوم يعقلون. Sekarang terpaksa sudah. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم ركعا سجدا يبتغون من الله فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة Baik, saudara. بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون بالسبت تأتيهم
لم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. بسم الله الرحمن الرحيم ولم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين بلاء حسنا إن الله سميع عليم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي يجدونه مكتوبا عندهم بالتوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Sopan 154. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يتذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة فنزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه ربي من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. محمد سلمان. Sopan 450. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادانا نوح فنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. Sudah safat pun Yesus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا والزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد. Yasin pernah surah Yasin. Teksnya para susu pernah. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لي لا أعبد الذين
بسم الله الرحمن الرحيم فمن أظلم مما كذب على الله وكذب بالصدق أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون أليس الله بكاف عبده ويجعلونك في الذين يقولون ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله سبب التافريكان بسم الله الرحمن الرحيم أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم اتخذوا من أولياء والله يحيي وهو يحيي الموتى هذا سواء دون اسم الماء بدون اسم الماء أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن فلوجهه مسودا وهو كظيم أومن ينشأ في الحلية وهو بالخصام وقالوا لو بس أتسمى رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تدع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذنا كما منا نرى شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون ما قبل وظنوا ما لهم من محيص بس سفر 507 بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم وادخلهم الجنة عرفها لهم ذلك بأنهم كفروا ما أنزل الله سورة محمد بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات على محمد على محمد الرحيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك
Sekarang berat ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت فقد ضلوا أن يؤمنوا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما بسم الله الرحمن الرحيم درجات منه ومغفرة وكان الله غفورا رحيما إن الذين توفاهم الملائكة ظالمين أنفسهم قالوا لما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ولم نكن قوما الله فسجدنا فيها Surah Ma'idah perhatian. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام تلك آيات الكتاب الحكيم ألف لام تلك آيات الكتاب الحكيم إنا أرسلناه Surah Ibrahim perhatian. Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nur ألف لام تلك آيات الكتاب Tidak pernah seperti ini. بسم الله الرحمن الرحيم وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى الله ولا تستعجلوا سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده nomor 195. عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. بسم الله الرحمن الرحيم. عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين لا يؤمنون صفحة نمبر 161. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. بسم الله الرحمن الرحيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك قال لا تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وأشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس وأقيموا الصلاة حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا وأنتم ظالمون. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم अच्छी पहला दूसरा लिया ये सब तैयारी जैसे तैसे हुआ है। 33 ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ومن الناس من يعجبك قوله
أموالهم في الحياة الدنيا ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه فهو على الحساب. وإذا تولى سعى فيها يحكم الحق والحسد والله لا يحب الفساد. ومن الناس من يتخذ ما دون الله ومن الناس من يتخذ ما دون الله بسم الله الرحمن الرحيم. فقال لهم بالرب إن الملك فقال لهم بالرب من آية ملقين فقال لهم بالرب إن آية ملقين فأتنا على وكيل القربى بالقربى ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم ناصر العزيز الرحيم لتنذر لقد حق القول على أكثرهم وهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا عليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا وشياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. आठवीं पारा के आखिरी से पकड़ो, आखिरी से शुरू से। بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان ربه إلا أن أخرجوهم من قرية إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءكم بينة من ربكم وأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلك بسم الله الرحمن الرحيم. فأخذتهم الصيحة مشرقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنا لبسبيل مقيم إن في ذلك لآيات للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب البيت المرسلين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون إن في ذلك كما ستقولون. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا بسم الله الرحمن الرحيم ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم تاب من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم وإن تكتموا فسوف يغنيهم الله ما شاء إن الله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي جاهد الكفار واغلظ عليهم ومأواهم وبئس المصير يحرقون بالله ما قالوا ولقد
الرحمن الرحيم وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا بسم الله الرحمن الرحيم وإذا تتلى عليهم آياتنا قال الذين لا يرجون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك إلا رسولا وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وما أرسلنا من قبلك إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وإنه कहीं से पढ़िए आप पास कहीं से पढ़िए. بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا إنا
sekolah sama Allah. Iya, sama aku lagi sekolah sih banget. Bismillahirrahmanirrahim. Qad khasira alladhina kadzabu biliqa'illah. حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة بسم الله الرحمن الرحيم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم حسرة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. بسم الله الرحمن الرحيم ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه بسم الله الرحمن الرحيم ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء فتذكرهم وتكون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا الله الرحمن الرحيم فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى فرحوا بما أخذناهم بغتة وإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين قل أرأيتم الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم ولله الغيب لا يأتيكم به انظروا كيف نصرف الآيات وهم يكذبون. بس سفر الملك 136 بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا
الله الرحمن الرحيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنعام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض على كلمة ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم صفحة نمبر 472. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. صفحة نمبر 446. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل
سحورا ولهم عذاب واسع. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. 476 سبحان الله. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر जो पढ़ रहा है वो तो पढ़ो कम से कम, उन्हीं का नकल करो कम से कम जितना पढ़ रहा है. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال لا ليت قومي يعملون. صفحة نمبر 432. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا بها Baiknya para atau para sebenarnya. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض जब भूलते हैं तो आगे कोशिश नहीं करते पढ़ने की, फिर आगे से पीछे से एक बार स्टॉप हो जाते हैं. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم
أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم. Ikisma para palsu. इक्कीस पारा एक पास पढ़ना है। सबक सुनाते हैं ना हम लोग, मुफ्ता सुनाते हैं, एक पारा आधा पारा ऐसे सुनाते होंगे ना। खास तौर से कहीं से याद हो चाहे नहीं हो, लेकिन जहाँ से हम सुनाते हैं मुफ्ता वो तो याद होता ही लोगों को। पहले ही हथियार डाल देता है तो जी चलिए कहीं से पढ़िए आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना आज़व मूसा फबर्रअहु मिम्मा क़ालू व काना इंदल्लाहि वजीहा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाहा व क़ूलू क़ौलन सदीदा يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا. पंद्रहवां पारा दो रुकू के बाद तीसरी रुकू पर हो। तीसरी रुकू 15 पारा तीसरी रुकू। بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. चूंकि 16 पास आपको सवाल नहीं हुआ, 3 सवाल 15 हो गया है, तो तीनों नहीं पढ़ पाए आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह तहा पढ़ो। بسم الله الرحمن الرحيم. طه
الله الرحمن الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا وتعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا والذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون الرحيم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا بسم الله الرحمن الرحيم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين الرحمن الرحيم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب وكلها ولباسهم فيها حرير بسم الله الرحمن الرحيم فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون بسم الله الرحمن الرحيم
لو أردنا بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب يوقد منها شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور يهدي الله بنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الشيطان لما قضي الأمر سورة رات پر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين سورة رات پڑھنا ہے اس پر ہمیں معلوم ہے نا الف لام میم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين والذي بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أنابر على من يشاء من عباده أنابر من عباده यहाँ से अच्छा से याद हो वही पढ़ो। हाँ जहाँ से इख्तियारी का मतलब तो ये होता है हम जो बोल रहे हैं कहीं से पढ़िए तो वही जहाँ से अच्छा याद है वहीं से पढ़ना है ना इसका मतलब हीरा खा करके समझेगा। तैयारी सही से नहीं समझना। तैयारी मतलब अपने पसंद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इन्नहुम अضللن كثيرا من الناس فما تبعني فإنه مني ومن عصاني
ربنا يقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي غني الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. صفحة نمبر 259. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النحل برضو سورة الصف. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أعلم أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل بالكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلمن خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
الرحمن الرحيم لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد نصركم الله لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين لقد نصركم بسم الله الرحمن الرحيم قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به فأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون والذي يسيرهم في الأرض والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم ريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين मुशावरत लगा पता चला है नहीं चला ना بسم الله الرحمن الرحيم ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم ولو يعجل الله للناس الشر واستعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم
كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل. بسم الله الرحمن الرحيم فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لنوفوهم نصيبهم غير منقوص. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبدون آباؤهم من قبل وإنا لنوفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما تعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. الله الرحمن الرحيم واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت. Apa कौन सा पारा हो? No, that's No. ये सवाल किस बारे से हुआ पता है? No. ठीक है ना, यहाँ बोलो ना। सफा नंबर 184. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري
جنات कैसे पढ़िए आप कैसे पढ़ो जहाँ से अच्छे से याद पढ़िए بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن آمنتم بالله وما أرسلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير إذ آمنوا بالعروة الدنيا وهم بالعروة القصوى واستلمناكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.